سبحان من تعطف بالعز وقال به سبحان من لبس المجد وتكرم به سبحان من لا ينبغي التسبيح إلا له سبحان ذي الفضل والنعم سبحان ذي الجود والكرم سبحان الذي أحصى كل شيء بعلمه سبحان الله زنة عرشه سبحان الله مداد كلماته سبحان الله عدد خلقه سبحان الله رضا نفسه سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم بسم الله نور على نور والحمد لله الذي خلق النور وكلم موسى على جبل الطور بسم الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم الحمد لله الذي لا إله إلا هو المتوحد في الجلال بكمال الجمال تعظيما وتكبيرا المتفرد بتصريف الأحوال على التفصيل والإجمال تدبيرا وتقديرا المتعالي بعظمته ومجده الذي نزل القرآن على عبده ليكون للعالمين نذيرا وصدق عبده ونبيه محمد صلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا كثيرا الذي أرسله إلى جميع الثقلين الإنس والجن بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا جزى الله عنا محمدا صلى الله عليه وسلم ما هو أهله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم اللهم انفعنا وارفعنا بالقرآن العظيم الذي رفعت مكانه وأيدت سلطانه وبينت برهانه وقلت يا عز من قائل سبحانه فإذا قرأناه فاتبع قرآنه الحمد لله الذي لم يزل ولا يزال حيا قيوما سميعا بصيرا عفوا غفورا اللهم صل على سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فيا أيها الناس وحدوا الله فإن التوحيد رأس الطاعات قال النبي صلى الله عليه وسلم كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار وقال النبي صلى الله عليه وسلم لا تسبوا أصحابي فإنه خياركم وقال النبي صلى الله عليه وسلم إذا رأيتم الذين يسبون أصحابي فقولوا لعنة الله على شركم وقال الله تعالى في محكم كتابه إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد بعدد من صلى وصام وصل على محمد بعدد من قعد وقام وصل على جميع الأنبياء والمرسلين والملائكة المقربين وعلى عباد الله الصالحين خصوصا على خير خلق البشر بعد الأنبياء بالتحقيق سيدنا أمير المؤمنين خليفة المسلمين بلا فصل أبي بكر الصديق رضي الله تعالى عنه وعلى أمير المؤمنين خليفة المسلمين العادل بالكتاب والناطق بالصواب الشديد في أمر الله عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه وعلى أمير المؤمنين خليفة المسلمين كامل الحياء والإيمان الشهيد المظلوم حين تلاوة القرآن سيدنا عثمان بن عفان رضي الله تعالى عنه وعلى
أمير المؤمنين خليفة المسلمين صاحب السيف والقضاء أسد الله الغالب علي بن أبي طالب رضي الله تعالى عنه، وعلى أمير المؤمنين خليفة المسلمين أمير الحق والإتقان كاتب الوحي والقرآن خال المؤمنين سيدنا معاوية بن أبي سفيان رضي الله تعالى عنهما، وعلى الإمامين الهمامين السعيدين الشهيدين أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين رضي الله تعالى عنهما، وعلى كل الصحابة أجمعين. जितने बीमार हैं सबके लिए दुआ करें। اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، اللهم اذهب البأس رب الناس، اشفنا انت الشافي، لا شفاء الا شفاؤك، شفاء لا يغادر سقما. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم، وتب علينا انك انت التواب الرحيم، برحمتك ومنك وجودك وكرمك يا اكرم الاكرمين.